كلمتين ترد علي بغنية رح رد بغنيتين، غنيتين جملتين كلمتين نقطتين مرتين ولا مرة بودي هون وانتو يلا سوا، وين سوا سوا، يلا يلا سوا، ايه سوا، ايه وقت انا عم غني هون بس بايدي الميكروفون، وقت انا عم غني هون بس بايدي الميكروفون، وقت انا بغني انتو قولوا هي، قولوا قولوا، وقت انا بغني انتو قولوا هي، قولوا قولوا. لهون حفلة لعب الجو على غفلة، شغلت ال beat كوم كوم يا مشدة، هاي حفلة يلا موسيقى يلا يا عم زقك اطلع لبرا ارجوني السقفة، حاجة ورا حاجة رح بتقوموا انتو رح بتصيروا فرجة، ومودي هون انا واحد مجنون، انا رح فجر الكل مثل بالون، بدي طلع صوت وصورة ما بعرف شو بدي يكون، اما صوتي قال لي لا ما فيني يكون، اما صوتي لا لا ما بيموتك، اما صوتي انا بده بفوتك، شرارة صوتي طلعت شعلت المسرح، ركض صوتي هلا لازم يفرح، تغني على هذا ال beat ما رح تفلح، صوتي مدمر صوتك مشرشع، وقت انا عم غني هون سوا يلا بالميكروفون، وقت انا عم غني هون بس بايدي الميكروفون، وقت انا بغني انتو قولوا هي، قولوا قولوا، وقت انا بغني انتو قولوا هي، قولوا قولوا. لقيت مودي والرقم عودي انت الطرب ما بدي اسمع حتى جودي، جاي بال hip hop فنه بيضرب مثل الدبابة، كل شي رح اخلط، انا بدي ارقص الحلم رح اقنص، ما معي قناصة بس عيني بتشمس، بس ليك اسمع الطرب اجا مودي العربي من خيام العرب، وراكب جمل بنص الصحراء، بحب البنت البيضاء وبحب السمراء، شغلوا نار جيبوا الفحمة، بدي اشرب ارجيلة لحتى اسمع لحمة، جيبوا لي كاس شاي وتكون سخنة، بدو هالندة بدها تشدة، هاي ختيار هي قص خلصت اللعبة، يلا سوا نايمين سوا، وقت انا عم غني هون بس بايدي الميكروفون، وقت انا عم غني هون بس بايدي الميكروفون، وقت انا بغني انتو قولوا هي، قولوا قولوا، وقت انا بغني انتو قولوا هي، قولوا قولوا. يلا شكرا لكم الجميع.